مش ذنبكن انكن تنولدوا تحت حكم ديكتاتور، بس بصير ذنبكن إذا قررتوا تموتوا عبيد. الإعلان العالمي لحقوق الإنسان مش ورقة معلقة بمكاتب الأمم المتحدة، هيدا خريطة طريق، طريق بيوصلنا من القهر للكرامة، من الجوع للعدالة، من الخوف للحرية. نحن ما بدنا نعيش مثل الدنمارك والسويد والنرويج وسويسرا، نحن بدنا نعيش أحسن منهم، مو لأنه نحن متفوقين عليهم، بس لأنه نحن تأخرنا كتير ودفعنا دم كتير، ولازم نرجع كرامتنا بفوايدها. بدنا دولة إذا مرضنا تعالجنا، إذا جعنا تطعمينا، إذا اشتغلنا تحمينا، إذا حلمنا ما تسجن.